سلامتنا كاب ساتلايت تلفزيون إريسات يبزعكم كبرات تخاتلتنا نلومي 10 ميازيا 2026 زدنا لكم زيناتات سعيب قرنبي فنماغن أرستاتو بوليتيكاوي أجندا تبصحنت أفلق بحر إثيوبيا نبوزحات يكاتع تقارو مهورات أب تقراي بوليتيكاو زتن نخلو زحقو في مسرحان كهلو يطلبو أب السودان 14 مليون سبات مزابلون كم زلو تقليسو دبوب السودان حدثت إمباسات كتكف التحسب 3.3 مليون حصانات يمن كما أد تمرت وصاي مخانهم تقليسو أب إيران لعلى 345 تمهارون من مهران تقتلهم መንግስትን ወተሃደራዊ ሰበስልጣንን ኢትዮጵያ ከምኡን ዝተፈላለዩ ፖለቲከኛታት ተሃገር ቀጥታዊ ተበጻሕነት አፍለገ ባህሪ ከምዘድልያ ፖለቲካዊ አጀንዳ ሒዞም ይገልጹ ሓላፊ ስታፍ ኢትዮጵያ ነበር ጀነራል ጻድቃን ገብረትንሳኤ ኢትዮጵያ ብዘይ ወደብ ባህሪ ክትቅጽል ዓቢ ብድሆም ምዃኑ ብምጥቃስ ተሃገር አፍለገ ባህሪ እንተዘይረኺባ ኣብ ቀርና አፍሪቃ ነባር ሰላም ምርግጋእን ልምዓትን ክህሉ ከምዘይክእል አጠንቂቑ ወሲኹ ድማ ኣብ መንጎ ህዝብታት ዓፋር ዘሎ ዶብ ሰብ ዝሰርሖ ወይ ድማ ኣርቲፊሻል ካብ ምዃኑ ብምዝሓለፈ ኢትዮጵያ ወደብ ባህሪ ብምስኣና ከቢድ ዋጋ ትኸፍል ከም ዘላ ገሊጹ ኢትዮጵያ ኣብ እዋን ኩናት 1998 ዓሰብ ንምምላስ ዘኽእል ወተሃደራውን ዲፕሎማስያውን ሽፋን እኳ እንተነበራ ኣብቲ እዋን እቲ ብዝነበረ ፖለቲካዊ ዕግርግር ምኽንያት ትዕድል ኣብ ጥቕሚ ከተውዕሎ ከምዘይከኣለትን እውን ሓቢሩ አባል ሰራዊት ነበር ብርጋዴር ጀነራል ገብረ ጊዮርጊስ አስራት በግዲኡ ዓሰብ በታሪኽ ናይ ኢትዮጵያ ከም ዝነበረን ኤርትራ ኣመሓድራቶ ከምዘይትፈልጥን ይገልጽ ዓሰብ ቅድም ኣብ ታሕቲ ምምሕዳር ወሎን ርእሰ ምምሕዳር ዓፋርን ኣካል ኢትዮጵያ ምንባሩን ይምጉት እቲ ጉዳይ ብዘተን ሓበራዊ ስምምዕን ብሰላማዊ መንገዲ ክፍታሕ ከም ዘለዎ ድማ የሰምር ሰበስልጣን ኢትዮጵያ እውን ኣብዚ ሕጂ እዋን ሕቶ ተበጻሕነት ወደብ ባህሪ ንኢትዮጵያ ናይ ህላወ ጉዳይ ኮይኑ ከም ዘሎን መንግስቲ ድማ ነቲ ጉዳይ ብሰላም ብዘተን እንካን ሃባን ዝብል መትከልን ንምፍታሕ ይፅዕሩ ምህላዎምን ኣብ ዝተፈላለዩ መድረኻት ክምድሩ ይስምዑ فرنساوي أبال بايتو أوروبا تيري مارياني بتمساسالي إثيوبيا أفلق بحري مركبة كم حالفا زي كوناس بعين استراتيجيكاوي أدلاين نتكرر خمزلو وريتو يكافل إثيوبيا مستزلوا بس حزبي مسكيح بحر زلوا تاريخاوي متأسسارن انت اللاي أب زمن السلطانة خصوم زنبرت انتاوي نقد بحرنا ملكيتو بزي أفلق بحر خد كتسل كم زي باللاون وسيخو يقلص انت خونا سبا سلطانن قلوا هاب تريتون إرترا النزي أبها هلازي بتريوم زنتقوا ازقو دايزين الأولى نتي أهقراوي أفلطو زلو دوبات إرتران أب حدقا خأتو خمز خئلن ونيوم زمقتو بزعبا ودبات زقبر زخونا يخون زتونا نتسألحق زعتاوي حدنتن أهقراوي حقن كخبر اللو بمبال يمقتو قال إرتراويان ندوبات أرتفشالي الكامقلات نخون النت كامتن لعلي كمزقال اللي نغفو دوبات سلام المعقاب أبستلالو أهقراوي سممعات استمركوسو مخانومون يردقو زخونا يخون زباوي متحببار انت اللاي مبسح ودب بحدا وقن تلب زي كوناس بلاي مرددأن حقاو سممعنتن كمتس غمزلو دما يسمرو قال تقارو دما جنرال ጻድቃን بزعبات انت تقارو خي تقدسه نمعرب تقراي أهقيرو ناب عسب بمعداو قيح بحرين إثيوبيا يليا يمبالو بمقوام نعنا تقارو كاب قيح بحري اتقزانا المريتنا نزحاز معرب تقراي قربنا عسبني إرتراوياني ملكات كبلو رئيتوتاتهم بمن قدم حبراوي مراخبوتات يقلتو له كلت تقارو مهورات أبزهاب ورئيتو قصالي بدهوتات تقراي المفتاح بوليتيكاوي ذاته مردداءن نخلو زحقوه مسرحن كهلو خمزلو قليصهم أبي يونيفرسيتي مقالة ممهرن كإلى محدنا قنصن دكتور قبري يسوس دخلو تقراي بزيزتن هقراوي مردداءن نتقت إموازلو بوليتيكاوي عنقفات كتسقرو خمزي حبيرو دكتور قبري يسوس مسقازيتا وقعتا أبي زكايدو قال معتت تقراي مسقروا بتهزبتاتن مستحيزاتو زمصتنا إثيوبيا ونتا تحساسبان زلوا ركب كساب زي عريت زمص زلاق لوط خمزي اغنزيبو تግራይ አካል ኢትዮጵያ በዘይዘተን መርዳእን ዝመጽ ለውጥ ኸአየለን ዝበለት ምሁር እቲ አንዲ ኣብ ኢትዮጵያ ዝረአ ዘሎ ጸገመ ፖለቲካዊ ስልጣን ንምቁጽጻር ዝግበር ቃልሲ ምዃኑ ጠቂሱ ወሲኹ ድማ ነቲ ዝካየድ ዘሎ ሃገራዊ መስርሕ ምምኽኻር ክፉት ተሳትፎ ዘፈቅድን ንመጻኢ ምርምር ታሪኽን ስነሰብን ከም ኣገዳሲ ዲጂታላዊ ጸጋ ኮይኑ ከገልግል ዝኽእልን ምዃኑ ብምግላጽ ከም ዝድግፎ ኣመልኪቱ تقارو نحلو فقيقاتات بمستوعال مسقورة بتمح برسبات سلامة وركب كتانا خلو ونصوعو
النبي سحول ميكائيل بوغنو بزعبة حزب تግራይ أنا ጥራይ ዝፈልጥ ዝብል ፅዋይ ክእረም ከም ዘለዎ ገሊጹ ኣስዒቡ ድማ ሕወሓት ጥራይ ንህዝቢ ትግራይ ወኪሉ ክመርሕ ሕጋዊ ይኹን ሞራላዊ ስልጣን የብሉን የግደስ ኣብ ትኽልል ብዝፈጥሮም ዘሎ ፀገማት ክሕተት ኣለዎ ኢሉ ኣቶ ነቢ ውድብ ሕወሓት ንፀገማት ህዝቢ ትግራይ ኣብ ክንዲ ዝፈትሕ بأنا يزفلتلك ملكاوي أكايدا نتهزبي نابزخف أغنتات يأتوه خمزلو نقفو يخون مبار أتو ودب خانات من قد انت تختلو حجون زت كمزك الحبيرو إزد ما ربح خلو تقراواي بزرقا قتن نخلو بزحق فنا قبابا زت جلو مزخو المخانو أبريهو أب السودان أب ورحم يازي أقل تشعن إسران سلستان زي جمرة قدشت حد أو وش تعدن وطأن أستات 10 مليون سبات تمازابيلهم كمزلون زد ما أب عالم تزعب يقلولاون من مزبالن أب قيسو خمزلو UNHCR حبيرو أب السودان أب ملأ وسنت زباتات قدشت أب زغطللو زل أوان بمليونات نبجاد دبب السودان قبطن إثيوبيان كالوت هاقرات تمازابيلهم كمزلو تقليسو أب السودان زكايل زلو قدشت أب زحيللو بفلاي أب كفلات هاقر دارفورن قدرفانن كبير بسبب ألبو نفرتن استحقز متقعتي يقصلالو قبل على سيفيلاوي مسرة لمعات متقعت بمقصان جاملا وقتليت قدود من مالن إلى ونناوي مأسرتن حويسو كبير قهسة سبعوي مسلات يكايدالو بيت صحفة العلوي كوميشنر سبعوي مسلات حبرات هاقرات زموت وصبصابات سفح قهسة كم زقلوحن بأشحة زغطرو سيفيلات كم زموتون كالأوت بزحد ما دهايوم كم زطفقون يحبرو اتسب أو يقولوا قبل عليه 21 مليون سوداناويان سفحت ميت أسعب ويركب أب السودان تكالات أقلقلوت كنت عناون كبيد عن وثاقات إمو خمزلو تصابات يغنزبو جنوب السودان أب حيالو هاقرات حدشتي امباسيتات نمقام امامتات بمقرابة دبلوماسياوي خلاوة أب وصاي هاقرات نمسفح مدب كمزلوا منستري قديات وصائي أفليتو أفنيا منستري قديات وصائن أهقراوي متحببارن توماس كينت راديو تامازوج أب زهابو مقلتي منقستي توساقي دبلوماسياوي تلوخوتات نمخفات أب زحالف عامتنا توتن كمزت لغا قليتو أب ألجيريا برازيل جيبوتي أستراليا رواندا امباسيتات كم أونا أب مومباسا دما قنصل نخفت وتن كم زلو اتمنستري حبيرو اتمنستري بتوسخي اتو محدثتي تلقوتات معس كم زخفتو قدب غزي ايقمطن أب دبوب السودان كي وصانا أب زوبا أبيه بستفصم متقعتي حموش تسبات تقتيلهم أبتي أكاتعي خبابي أبيه أب تركب عدي أب استفصم متقعتي حموش تسبات كموتن كلو حدا دما خمس غسله سمز تخبابي ب10 تقلتميازيا حبيرو سبب سلطان تهاجر كم حبرسب ميستريا سودان زمصو مخالم مستطرطرو عطقات ب10 ميازيا أب أورجا علال أب تركب قشة ماكر أبيور متقعتي بمنفصام دك أنستيو هصاناتن أرغاويانن زركبوم سلاماويان سبات كم زقتلو حبيروم حدسب قوسيلو أب هوسبيتال أبي حكمنا يقبرلو اتم متقعت زفصمو سبات نبرت نمزمات علاما زغبرو وررتي خبت مخالم سب مزغليصوم يونيسيف أب يمن أستاذ 3.2 مليون هزانات كاب معد تمرت وصاو خوينم كم زلون زد ما بسنكي تدرارابي قلولاوات نسرعات تمرتي اتهاجر كم زصلون تكالات تمهارون متنقال زلون عقمي درود كوينو يقصل مخلاو غليصو اتتكال اب 2026 اب زوصو وطن مس مشارخت بمتحببار العلي 170 قلتن شح هزاناتنا معد تمرتي لموهار زعلم مخانون زد ما اكل نايتي انغدد زخير زلو متن مقراط تمرتي مقتاء زقبر صعر مخانون قليصو بخالق وقن أب يمن كتما سنعا كبير فنجلا 5 سمعة تقليصو أب رأس كتما يمن سنعا ناب 10 تقلتميازيا زوق حليتي حيال فنجلا 5 سمعا أب ملا سفيح خبابيتات تختما أب تحت قوز الحوتي زركبو نبرتي سنباد 5 آيات أب يمن أونلاين حبيرو من جتات تخبابي 5 حبرو اتفنجرا اب معرباوي كفال سنعان كم زقاطمن كابت بوتا خبيتكي كل عالكم استلاقين حبيروم اتفصامه بزعبا انتاينتن طنقن تفنجرا زملكت زاغيد كاب غمتاوي وصاي تغلص نصور حبرتا يلن متن عنوتن كسران ون اي تغلصن زلو اتفنجرا ابوش تحده اب كبابي جبل اتان زركبنا حوتي مخزن اصوارن ميسايلاتن كاب زقاطمه حدغا خخون كم زخل اب مجمرتا استزرغحو مرداتات يحبرو حساب حجي بچبطي كاب سبب سلطان سنعز وص وقعوي مغلص يلن
بلفنتاوي متقعت أمريكان إسرائيل أب إيران بوحدو 345 تمهارون ممهران كم استقتلوا من استريت مهرت إيران لو مسوني 10 علاو غيرو اتقصري 378 تمهارون سوسان شو عتل ممهران كم زت تقالل منغستاوي معكن IB نتمن استري بمتقاس صبصيبو بتعلت 28 لكات تجمر متقعتي 296 تمهارون 26 سرحتنياتات أبيات تمرتن ون كم زقصلو استحبر خوينو بتمتقعتات 933 أبيات تمرتي 54 من محدراوي تكالات 10 شوعات مآخر باهلي 36 أدلاشات سبورتن شمونت معسكرات تمهارو خمس تهاسيو ويكم زعانو حبيرو بحيلتات لفنت أمريكان إسرائيل قبل على إيران استفزم متقعتي نفرتي لعلي 3307 كم استقتلوا تقليصو تهران قدم لايكن تسمن تقصيدو مبال سمم قدم مواجهة قبل علي وتهدراوي معسكرات أمريكا أنقدا هاجرات عراق يردانوس وشمت عرب إسرائيل حنا مفداي زعلم متقعتي فتصيمايا لوغات إيران أمريكان أب إسلام آباد باكستان زكايلون 21 ساعات زصنح دردر تمال 10 تقلت ميازي أقا مشات أب سمم كيبصحو كمستفلاليو يفلتيو كبرات تقاتلتي نلوم زبلنا يوم زياراتنا ازم كتكتاتلوهم زصنحكم يمسلون يروم صباح بقال اوت زياراتنا حساب نراقب سسنايو نمنيلكم